السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ما شاء الله. هانتوما هنا فين كاينه الدار، حدا هنايا مشيت شويه ندير لا مارش ودابا راجعه للدار. فوالا مشاو للدار، هنا كاينه رون بوين. غندخلو دابا نشوفو السي فوزي اش كيدير، كيدوز لا طوندوز. كدوز لا طوندوز. السلام عليكم. لاباس عليك؟ كلشي بخير الحمد لله. tu fais vite. كلشي بخير صافا لاباس عليكم؟ الحمد لله. السلام عليكم. لاباس عليك؟ الحمد لله كلشي بخير. كلشي بخير. كي صبحتو؟ السلام عليكم لا فامي، العائلة، لي خويا، لي اختي، العائلة، كلشي العائلة، اكيلا العائلة، لا هاليا كوا العائلة. لا علي لا لا. Il faut que tu ailles chez Khalid pour apprendre un petit peu parce que j'arrive pas avec toi. Ils comprennent le français, ils comprennent le français. Ouais, ils comprennent le français. Oui. Et moi, je comprends pas bien l'arabe, mais ouais, mais au Maroc, on parle 2 langues, c'est déjà bien. Ouais, l'arabe. Voire 3 langues avec les jeunes. Bon, je vais continuer à couper. Et alors, bon courage. Moi, je vais aller faire à manger. Hein. Ah oui, ça c'est très important. Voilà, je fais à manger. Et à boire. Et je t'apporte à boire. J'oublie que tu robes. Oh, voilà. Mais t'as pris je le soro. يلا الزوينات غادي نخليكم دابا حيت بدر ونمشي نصاوب الغدا، ومن بعد غادي نوريكم واحد المشروع زوين غادي يعجبكم. غنخلي لكم مفاجأة حتى تكتشفوه نتوما براسكم. واخا يلا نتلاقاو. هاني رجعت لكم دابا غادي نقادو واحد البروجي كيجي مزيان بزاف. غادي نوريه لكم. وهذا شفتوه، هذا كادر نورمالمون كان عندي كادر عادي مي انا درت ليه هاد. كانت عندي واحد القصه بحال هكذا، بحال داكشي تاع الدراري الصغار. هذا تاع دونالد، هادي تاع السنافر هادي، وقطعتها قطعتهم، شديت الوراق قطعتهم على هاد الشكل هكا، غير بيدينا ماشي بالمقص ولا شي حاجه، غير باليدين بحال هاد الشكل هكا. كنقصو كتارين ونحطوهم حدانا مع هادي لاكول بحال هكا لاكول. ونورمالمون هو كان كادر غير عادي، وكيجي هكا زوين كنديروه في لا شامبر تاع الدراري الصغار بحال هكداك، ولا في لو صالون اللي بغيتو كيجي بحال هاد الشكل. انا قديتو حتى من اللور، جا بحال كادر هكا داير بصباغه ولا راسمينو، كيجي بحال هكا، كيجي رائع. دابا غادي نبداو، مي انا عندي طابلو اخر غادي نقادو بحال هاد الشكل، وغادي نبدا معاكم. هاد الكادر ها هو كي داير بحال هاد الشكل سامبل ما فيه والو، مي غادي نقادوه. انا قطعت هذا من هاد القصه هادي، قطعت كاين دونالد،
قطعت بحال هاد الشكل، قطعت الوراق كثارين. غادي نوريكم كيفاش. غير انا غادي ننزل الكاميرا باش تشوفوني مزيان، يبان لكم اشنو كندير. واخا يلا جيو معايا. ها نتوما غتبداو معايا ان شاء الله. دابا هذه هي قصه، عرفتوا هاد القصص معروفين. هاد القصص كانت ورقه بحال هكذا، بحال هكا كنقطعها بحال هكا، نقطع كاع منها بزاف، كنبقى متبعه هذوك لي ديسان اللي بغيت نقاد في الكادر، هذوك لي ديسان اللي بغيت انايا ندير في الكادر بحال هذا الشكل هكا. نقطع نفس الشكل هذا الدونالد، هذا بغيتو نقطعو هكا. هو من الاحسن خاصكم تقطعوه باليد ماشي بالمقص. فوالا افيك لي مان با افيك لو سيزو بحال هذا الشكل. فوالا كيجيو عندي بزاف، هما كثارين. شوف قطعت كاع هادشي كامل. دابا غادي نمشيو للور ديال الكادر. انا شديت غير معلقه نحيد بها هكا باش نحلو. فوالا ها هو نحيد ليه هادشي كامل، نحيد ليه حتى الزاج. فوالا كيبقى بحال هكا. ودابا غادي نبداو ان شاء الله. هذه لاكول، هذيك لاكول البيضاء الا عرفتوها. فوالا غنبداو ان شاء الله. فين هو الفوق؟ هو نورمالمون سي باغاي، هنا غنديروه الفوق وهنا غنديروه لتحت. فوالا كنبداو بحال هذا الشكل. فوالا غير هنا غادي نكملوه بصبعي بحال هكا. فوالا بحال هذا الشكل. نورمالمون كاينه واحد، سمحوا لي قطعت وعاودت رجعت حيت توبي ما بغاش يسكت. فوالا انا نكمل لكم بحال هكا. واخا كنعمرو يدينا بلاكول كاين ماشي مشكل، من بعد غادي نغسلوهم مزيان. فوالا كنديرها على هذا الشكل، نلصقو من هنا مزيان. فوالا هذا الشكل. ابخي كنسقو هذوك لي كولور، نديرو لو جون هنا، نديروه هنا. نتوما والذوق ديالكم بحال هكا. فرونشمون حتى ديروهم مع ولادكم كيجي واعر، كيجي واعر. غندير شويه الصق هنا باش غنبدا نهز منها تجيني ساهله. انت شتي بحال هكا. وقت تاع الفراغ ما كاين ما يدار. فوالا نقادو هذا الشكل. فوالا غندير لاكول هنا، شوفوا مزيان باش نبقى نهز منها. وخاصني ندير هذوك لي كولور يكونوا متناسقين. فوالا وغادي نوريكم النتيجه في الاخر اشنو صاوبت منها، حيت كنت صاوبت واحد لاشيز، صاوبت واحد لو بيرو منهم، صاوبت واحد الطبله جات حتى هي واعره، وصاوبت شنو اخر، صاوبت واحد الطبيله حتى هي صغيره. فوالا وصاوبت هذا الكادر اللي وريتكم حتى هو. فوالا ديروا الصقه مزيان. فوالا هكذا هكا.
فوالا هنا نلصقها مع هذا هانت هكا، نخليو شي بلاصه ما تكونش عامره، نعمرو مزيان. وحتى هاد لي كوان هنا، هاد لو كوان هذا نقادوه مزيان بحال هاد الشكل. غنقادو حتى هنا باش كيجي مزيان، كيجي بحال شي كادر شاريينو هكا ولا مسبوغ ولا كيجي رائع. فوالا الطابلو كمل، كيجي هكذا على هاد الشكل. هانتوما هذا اللور ديالو كي جاكم، عجبكم؟ كيجي بحال مرسوم، بحال دايرين لا بانتور راسمينو. هذا الاول اللي وريتكم لي شترومف السنافر. فوالا ابخي تقدروا ما ديروش نفس لو ديسان، غتشوفوا شي كتاب ما تستعملوه بشحال هكا، شي ليفر بوكان ولا شي حاجه، وغتهزوا منه هذوك الرسومات وتديروا على الطريقه اللي وريتكم، وغادي يعجبكم في الاخير ان شاء الله. تيجي فوالا. دابا غنقول لكم نخليكم ونتلاقاو مره اخرى ان شاء الله، وكنشكركم بزاف على لي كومونتير اللي كتخليو، وكنشكر بزاف لي زابوني الجداد، صافي بليزير دائما، وكنقول لكم تهلاو ليا فراسكم وحبوا بعضياتكم. علي غرو بيزو.